عسلامة، مرحبا، وينكم؟ شنو أحوالكم؟ إن شاء الله يا رب الناس الكل تكونوا في خير وفي نعمة وفي صحة جيدة وفي أحسن الأحوال وأحسن الظروف. إن شاء الله نهاركم زين، إن شاء الله نهارتكم الكل يا رب من أسعد الأيامات. نحبكم برشا، توحشكم برشا برشا، عندي مدة غايبة عليكم، توحشكم برشا برشا برشا. وينكم؟ شو عاملين؟ شنو أحوالكم؟ إن شاء الله الناس الكل يا ربي تكونوا في أحسن الأحوال، وإن شاء الله يا ربي تكونوا في خير وفي نعمة. الحصيل وهاني رجعت لكم فيديو خفيف ظريف إن شاء الله على قلوبكم، إن شاء الله يعجبكم، إن شاء الله ينال إعجابكم. كما العادة شجعوني بلايكاتكم وتعليقاتكم المزيانة، إن شاء الله ربي يفرحكم، إن شاء الله ربي يجازيكم كل خير. كانكم أول مرة تشاهدوا القناة فضلا وليس أمرا اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش ديما ونهبط فيديو جديد يوصلكم إشعار. ومرحبا بكم الناس الكل في القناة، شرفتوني ونورتوني. هاني رجعت لكم بروتين خفيف ظريف ان شاء الله على قلوبكم باش نشارك معاكم نهاري كيفاش تعدى. بديت لكم بفطور الصباح، تو الوقت مازال بكري، حتى الصغيرات مازالوا ما فاقوش من النوم، juste باش نحضر فطوري انا وكا. عملت اومليت، عندي طريف غله باش نعمل سلطة متاع غله، وباش نعمل كاس حليب، وعملت فيه نسكافيه. الحصيل ومن بعد ندخل نبدا نقضي القضية متاعي. الحصيل روتين خفيف ظريف حبوباتي، juste حبيت نرجع معاكم وتنشط معاكم باش نرجع نهبط فيديوهات. الغالب كنت غايبة على القناة، كنت مسافرة، و en plus زاد جو عندي ضياف للدار، ما نجمتش نصور. حبيتش يا البنات à part اني ما نجمتش نصور، ما حبيتش كان نبقى ليا في التصوير وباش نعمل مونتاج وكل شيء. حبيت نستغل الوقت باش نتفرج شوية انا والصغيرات. الحصيل حبوبيتي كما قلت لكم شجعوني بلايكاتكم وبالتعليقات المزيانه، ان شاء الله ربي يفرحكم وان شاء الله ربي يجازيكم كل خير. كما شفتوا فقط بكري حضرت فطوري متاع الصباح على بكري باش نبدا نقضي قضيتي ونخمل الدويرة على بكري. كما شفتوا الطقس سخون، ماذا بيا نقضي بكري ونطيب فطوري على بكري. الحصيل حبوبيتي ناكل هيك حاجة خفيفة في الصباح، ماذا بيا ناكل حاجة صحية هيك تغذيني وتنشطني، نبعد على كل الخبز وعلى كل الحوايج فيها المعجنات. الحصيل حبوبيتي حتى في نصف النهار ماذا بيا ناكل حاجة صحية، ولا ناكل البنات راني المقرونة ولا الكسكسي ناكل، اما ناكل في كميات صغيرة على الاخر. ماذا بيا ناكل الاكثرية الغلة، ناكل السلطة، نشرب برشا ماء، ناكل حاجات صحية. خاطر ال période هذه البنات قاعدة نقص شوية في الميزان، اما من غير ما نعمل ريجيم البنات قاسي ولا نحرم روحي. على خاطر البنات جربت برشا مرات نعمل ريجيم، كان نبدا على اعصابي ونبدا stressée والحصيل نتعب برشا برشا ونحس ديما بفشله ونحس بدوخه. فلهذا قررت يا البنات ناكل كل شيء، اما ناكل كميات قليله على الاخر، ما نحرم روحي من حتى شيء. ناكل الحاجات الحلوة، اما كان ناكل شوية. فعوض قبل كنت ناخذ tablette شوكولاتة ناكلها في نهار، ناخذ tablette شوكولاتة كل يوم، ناكل طابع مثلا كي نعمل كيك ناخذ tranche صغيرة، الكسكسي المقرونه، الحوايج الكل، المعجنات، كان ناكل شوية شوية طريف وكهو. الحصيل ونعمل ريجيم من غير ما نحرم روحي. وصدقوني يا البنات الطريقة هذه ناجحة على الاخر. قاعدة يا البنات نوزن وحاسه روحي قاعدة ننقص في الميزان من غير ما نقلق روحي. كما قلت لكم راني كي نعمل ريجيم يا البنات نبدا على اعصابي، نحس بالجوع وندخل بعضي ونبدا ما عايش نتحمل حتى شيء ونعيط على الصغار ونبدا داخله بعضي. فلهذا قلت نعمل ريجيم يا البنات من غير ما نتعب روحي وكا هو حبوباتي. الحصيل كما شفتوا كملت حضرت الفطور نتاعي، افطرت، عندي طريف معون كما شفتوا غسلته، نعمل لك دوره خفيفة في الكوجينه وباش نعمل لك تنظيفه كما نقول لكم الكوجينه، ونحضر الفطور نتاعي باش نعمل حاجة خفيفة لي، يعني باش نعمل حاجة كما قلت لكم ديما راني نطيب حاجة فيها منفعه وتشبع. عملت طريف برقه نتاع عدس باش ناكلها juste بالمغرفه هكا هو من غير خبز وهو حبوبيتي. ومن بعد نكمل معكم بقية الفيديو. الحصيل حبوبيتي كما قلت لكم عندي برشا غايبة على القناة، شجعوني باللايكات والتعليقات المزيانة واشتركوا في القناة، خاطر حتى عدد المشتركين البنات بدي ينقص، التفاعل ينقص في القناة، ما عادش داخلين السوايع. ان شاء الله ربي يفرحكم، ان شاء الله ربي يجازيكم كل خير، واللي ينجم يبارتاجي لي الفيديو عندها حبوبيتي. ان شاء الله ربي يبارك لكم، ان شاء الله ربي يفرحكم، ان شاء الله ربي يجازيكم كل خير، ان شاء الله ديما فرحانين، وان شاء الله ديما ملمومين في الخير، وان شاء الله ربي يبقي عليكم الستر. الحاصل كما شفتوا كملت الكوجينه نتاعي، خملتها، عملت لها مسحه، عملت زاد دوره في البيوت، خملت البيوت فوق الصغيرات، فطرتهم، دوشت لهم، دخلوا يتفرجوا هما في التلفزة ولا يلعبوا بالتليفونات ولا يعملوا اي حاجة، وانا دخلت نحضر في الفطور نتاعي. هذا الفطور نتاعي يعني هكا هو. عملت برقة متاع عدس وعملت لهم هما ساندويتشات. الحصيلو لهنا البنات كما شفتوا نطيب في العدس في الكوكوت بعد ما طاب الفطور وكل شيء. في الاخر جيت باش نعمل لك نرمي لك قرين فلفل اخضر. ما سكرتش البنات الكوكوت بالباهي، صدقوني البنات كليتها فجعة اليوم، والله صدقوني البنات قريب نموت. الحصيلو واستنوا يا ربي البنات، والله جاب ربي ما جيتش قريبه من الغاز، بيجي راهو وجهي الكل مشي. الحصيلو البنات ماني قلت لكم ما سكرتش الكوكوت بالباهي، اني نغسل في الماعون في اللافابو. الحصيلو ونسمع في صوت كأنه قنبلة البنات، صوت قوي على الاخر، وتحلت كل الكوكوت وخرج منها كل بخار، وخرج منها حصيلو كل عدس، كل الماء نتاعها الكل فوق الرخامه وفوق الغاز. الحصيلو استرني ربي البنات ما جيتش قريبه تنطر لي على وجهي، ولا صدقوني نتذكر مرة جارتنا تحلت عليها الكوكوت، وجهها الكل تحرق، وجهها الكل مشي. الحصيلو من قوة الصوت يا البنات، الصغار في الصاله، والصاله بعيدة برشا برشا على الكوجينه، ويتفرجوا على التليفون ولا على التلفزة، جو يجروا من قوة الصوت نتاع اللي عملته الكوكوت. ردوا بالكم حبوبيتي، ديما ثبتوا كي تسكروا الكوكوت، والله ديما يا البنات والله نثبت، اما كما نقولوا فيها ساعات القضاء لها غفلة. الحصيلو ما سكرتهاش بالباهي. الحصيلو ردوا بالكم حبوبيتي. لهنا البنات راني الفيديو ما صورتهش في نفس النهار، صورت على نهارين، partie الاولى في نهار وال partie هذه في نهار. الحصيلو الغنية غاديكا خرجت، مشيت خديت طريف قضية للدار، خديت طريف غلة يعني كما شفتوا، نغسلهم ونظمهم ونحطهم في الفريجيدير. وكا هو روتين خفيف ظريف ان شاء الله على قلوبكم، ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله ينال اعجابكم، وشجعوني باش ما نبخلش، وديما نهبط لكم فيديوهات مزيانين كيفكم. راني توحشتكم وتوحشت تعليقاتكم المزيانة، ان شاء الله ربي يبارك لكم، ان شاء الله ربي يجازيكم كل خير. ونتمنى تكملوا معايا الفيديو حتى الاخر، هو فيديو قصير مش طويل برشا برشا. ان شاء الله ربي يبارك لكم، ان شاء الله ربي يجازيكم كل خير. هكا هو حبوبيتكم، قلت لكم على الفيديو مش مصور في نفس النهار، كل partie في نهار حصيله، وان شاء الله ما عادش نغيب عليكم، ونرجع نعمل معاكم روتينات مزيانين، روتينات تحفيزيه باش تتشجعوا معايا وتنشطوا معايا. الحصيلو حبوبيتي، هذا هو روتيني متاع اليوم، هذا فيديوي متاع اليوم. ان شاء الله يكون خفيف ظريف ان شاء الله على قلوبكم، ان شاء الله راهو عجبكم، وان شاء الله راهو نال اعجابكم. هكا هو كما شفتوا كملت غسلتك الغلة، خليتها تستقطر ومن بعد ندخلها للفريجيدير. نظمت الخضرة زيادة حتى هي، خملتها وحطيت كل حاجة في بقعتها. وهيك نكون وصلت بيكم لاخر الفيديو. نحبكم برشا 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 الناس الكل، ونخليكم في امان الله وحفظي، وان شاء الله نهاركم زين، وان شاء الله يا ربي نهاركم من اسعد الايامات، وان شاء الله ربي يبارك لكم، وان شاء الله ربي يفرحكم بصغيراتكم كما قاعدين تفرحوا فيا. ونحبكم برشا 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 الناس الكل. باي باي.